ليش قررتي تتزوجين بكير؟ شو السبب وراء القرار؟ والله ما بعرف، شفت شاب وسيم لطيف بيعاملني منيح، بدير باله علي، وحبيته وتجوزته. هذا السبب. يمكن بتعرفوا شو، أنا بالنسبة إلي العمر تمام، وطالما لأني أنا بالقصة فبعرف يعني، فأنا بحس إنه عادي طالما أنا مع الشخص عن حب، وطالما أنا مرتاحة، وطالما أنا بحب الشخص اللي عايشة معه. فبالنسبة إلي بحس إنه إذا أي حدا حاسس بهذا الشيء عملوها. بس ممكن اللي بشوف من برا بحس إنه okay لا صغيرة ما بعرف شو، بس هلا إنه داخلة ب22 بحس إنه عادي. فوالله ما في سبب يعني ورا القرار هيك حصري، بس هيك صارت وبس.